من أقسى أنواع الأذى النفسي في هذه الحياة هو أن تسعى جاهدا لإرضاء كل من هم حولك. من أجل ماذا؟ من أجل أن تبقى محبوبا عندهم، فتهز برأسك لرأي أحدهم مجاملة منك له، أو تؤيد شخصا آخر في مسألة تعلم يقينا أنه مخطئ فيها، أو تضحك لمسحة أحدهم وتعلم أنها تافهة. كل هذه المواقف وأخواتها تجعل منك إنسانا محبوبا عند الجميع ومكروها عند نفسك. لذلك هناك نوع من الشجاعة أنا أسميه شجاعة أن تكون مكروها. شجاعة أن تكون مكروها هي أن تكون صالحا وسط أناس فجرة، وأن تكون صادقا وسط أناس كذبة، وأن تكون صادحا بالحق وسط أناس منافقين متلونين مجاملين. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. طهارتك في بيئة قذرة ستعرضك للكره، ولكن عليك أن تبقى طاهرا. صلاحك في مجتمع فاسد سيعرضك للكره، ولكن عليك أن تبقى صالحا. نجاحك في وسط فاشل سيعرضك للكره، ولكن عليك أن تمضي قدما نحو النجاح. شجاعة أن تكون مكروها هي أن تكون نفسك، وأن تحقق ذاتك، رضي من رضي وكره من كره. لكن عليك أن تعلم جيدا أن هذا النوع من الشجاعة سيكلفك الكثير، فقد تخسر صديقا مقربا، أو وظيفة مرموقة، أو نظرة وردية كانت عنك، ولكنك في النهاية ستربح نفسك.